غلطه، خاطر يلزم يعرفوا ان احنا المنتخب التونسي ماناش منتخب اللي يشد برشا كورة في وسط ال terrain. ما عندناش الامكانيات، ما عندناش اكزافي ولا انيستا، العباد اللي تنجم تشد الكورة في ساقيه 3 ولا 4 سكوندات. نحن الملاعبين نتاعنا، les milieux défensifs نتاعنا، يفك كورة ويلوح الكوره. طول عمرنا كنا نلعبوا هكاك، on va pas changer. انت ما تنجمش تبدل المنتخب الايطالي تقول له العب كي المنتخب الاسباني. كل واحد يلعب على les qualités نتاعو. نحن طول عمرنا كانت ال qualité نتاعنا نسكروا، نعرفوا ندافعوا، ندافعوا en groupe. التوانسة من احسن العباد اللي في افريقيا يعرفوا يدافعوا. عندنا الخبث، نعرفوا ندافعوا، نعرفوا كل الجبده نتاع صغيرة نتاع المريول، وعندنا كل jeu de corps نتاعنا، نعرف كيفاش نحطوا واحد، نعرف كيفاش نقتلوا ال partie، نعرفوا نجاريوا ال partie. كما قال شكري، نعرفوا نسرقوا البارتيات. نحن قبل كي نلعبوا rendement خايب على الاخر وماناش في نهارنا، نخسروا 1-1 بلاش. وما نقعدوا نحكيوا على المردود نتاع. ما ناكلوش اربعه. يعني من بعد كي تقول لي اني بالنسبة لي ال choix نتاع l'entraîneur تاع l'équipe كان غلط برشا. اني نحب نبدا اني قاعد في وحدي نلعب 4 2 3 1 وتخرج الكره على اليمين وتعدى ب les centres و passe 10 وكذا. ماذا بينا الناس الكل نحب نشوفوا الكره مزيانه كما تلعب فيها البارسا، mais انت لازمك تلعب بالتكتيك par rapport عندك الملاعبيه اللي عندك. par rapport عندنا زياد، نمشيو بالخط بالخط. يعني حسب رايك انت وين كان ينجم الترقيع، خلينا نحكيو عليه، ينجم يكون في التشكيلة اللي هبطت اليوم؟ كان ينجم، اني كنت je préfère يلعب راقد قدام ال défense avec deux pivots، فرجاني ساسي ويريسكي بجمال. فرجاني ساسي خارج القائمه. Complètement. اي، يلعب فرجاني ساسي ويريسكي، ياخذ risque بجمال السيحي، حتى ولو ما لعبش برشا. جمال السيحي عنده beaucoup de talent، ملاعب رزين ويعرف ينجم يكون un pivot، ينجم يولي يخلط، يولي معناها يجي ورا ال soutien les attaquants تاعنا. نلعبوا ب trois pivots، نخرجوا الشيخاوي، نخليو الشيخاوي على البنك، فهمتني، ونلعبوا avec عكيشي en pointe وصابر خليبه وفخري بن يوسف، نشوفوا récupérer ونلعبوا اللوطه زاد، ما نلعبوش عالي، نلعبوا اللوطه، نستناو l'adversaire، نفكوا كورة في وسط terrain نتاعنا، والكوره الاولى نلعبوها القدام في ظهر ال défenseur كما كنا نلعبوا ومستانسين نلعبوا. ومن بعد عندك les cartes نتاعك، عندك كارت. شنو اللي هزنا البينالتي؟ Bien sûr، وبعد عندك deuxième mi-temps. 0-0. بالطبيعه. وبعد في ال deuxième mi-temps عندك الكارته نتاع الشيخاوي، تلقاها plus frais، نجم يعمل لك 45 minutes ولا 35 minutes ولا 30 minutes كامله، ووقتها نجم يعمل différence. راهو نحن on n'a pas su gérer le match. كما قال شكري، راهو الماتش يتجارى كيفاش عندي، كيف التكتيك نلعب به l'entame de match، كيفاش نلعب mi-temps الاول، وبعد عندي كارتات كيفاش نلعبهم deuxième mi-temps. معناها 90 دقيقة لازمك تعرف كي تجاريها. مانيش ما نلعبش من ندخل من الاول حال اللعب وباش نحط كورة في وسط ال terrain قدام كاميرون 50,000 متفرج وباش نحط كورة باش نربحهم بال attaque. اللاعبين نتاعنا مو جاهزين. في ال retour معناها اشباه لاعبين ليه؟ اذا المدرب يلعب تكتيك غلط، ما يعرفش يوظف الملاعبيه نتاعو، c'est normal. انت اذا تحط واحد تلعب مع الكاميرون avec 4 attaquants، c'est normal باش يظهروا الزوز اللي يلعبوا قدام ال défense ضعاف، وزوز les arrières latéraux زوز باش يكونوا ضعاف، على خاطر باش يلقاو رواحهم ديما 2 contre 1، معناها الزوز الاخرين ما يرجعوش معاهم. C'est normal مش باش يعملوا rendement باهي. معناها انا نحب ديما ناكد على ال choix نتاع l'équipe كان غلط. علاش كان غلط؟ على خاطر يلزم يعرفوا ان احنا المنتخب التونسي ماناش منتخب اللي يشد برشا كورة في وسط ال terrain. ما عندناش الامكانيات، ما عندناش اكزافي ولا انيستا، العباد اللي تنجم تشد الكورة في ساقيه 3 ولا 4 سكوندات. نحن الملاعبين نتاعنا، les milieux défensifs نتاعنا، يفك كورة ويلوح الكوره. طول عمرنا كنا نلعبوا هكاك، on va pas changer. انت ما تنجمش تبدل المنتخب الايطالي تقول له العب كي المنتخب الاسباني. كل واحد يلعب على les qualités نتاعو. نحن طول عمرنا كانت ال qualité نتاعنا نسكروا، نعرفوا ندافعوا، ندافعوا en groupe. التوانسة من احسن العباد اللي في افريقيا يعرفوا يدافعوا. عندنا الخبث، نعرفوا ندافعوا، نعرفوا كل الجبده نتاع صغيرة نتاع المريول، وعندنا كل jeu de corps نتاعنا، نعرف كيفاش نحطوا واحد، نعرف كيفاش نقتلوا ال partie، نعرفوا نجاريوا ال partie. كما قال شكري، نعرفوا نسرقوا البارتيات. نحن قبل كي نلعبوا rendement خايب على الاخر وماناش في نهارنا، نخسروا 1-1 بلاش. وما نقعدوا نحكيوا على المردود نتاع. ما ناكلوش اربعه. يعني من بعد كي تقول لي اني بالنسبة لي ال choix نتاع l'entraîneur تاع l'équipe كان غلط برشا. اني نحب نبدا اني قاعد في وحدي نلعب 4 2 3 1 وتخرج الكره على اليمين وتعدى ب les centres و passe 10 وكذا. ماذا بينا الناس الكل نحب نشوفوا الكره مزيانه كما تلعب فيها البارسا، mais انت لازمك تلعب بالتكتيك par rapport عندك الملاعبيه اللي عندك. Par rapport عندنا زياد، نمشيو بالخط بالخط. يعني حسب رايك انت وين كان ينجم الترقيع، خلينا نحكيو عليه، ينجم يكون في التشكيلة اللي هبطت اليوم؟ كان ينجم، اني كنت je préfère يلعب راقد قدام ال défense avec deux pivots، فرجاني ساسي ويريسكي بجمال. فرجاني ساسي خارج القائمه. Complètement. اي، يلعب فرجاني ساسي ويريسكي، ياخذ risque بجمال السيحي، حتى ولو ما لعبش برشا. جمال السيحي عنده beaucoup de talent، ملاعب رزين ويعرف ينجم يكون un pivot، ينجم يولي يخلط، يولي معناها يجي ورا ال soutien les attaquants تاعنا. نلعبوا ب trois pivots، نخرجوا الشيخاوي، نخليو الشيخاوي على البنك. فهمتني، ونلعبوا avec عكيشي en pointe وصابر خليبه وفخري بن يوسف، نشوفوا récupérer ونلعبوا اللوطه زاد، ما نلعبوش عالي، نلعبوا اللوطه، نستناو نتفناو l'adversaire، نفكوا كورة في وسط terrain نتاعنا، والكوره الاولى نلعبوها القدام في ظهر ال défenseur كما كنا نلعبوا ومستانسين نلعبوا. ومن بعد عندك les cartes نتاعك، عندك كارت. ماتش nul يهزنا البينالتي. bien sûr، وبعد عندك deuxième mi-temps. 0-0 بالطبيعه. ومن بعد في ال deuxième mi-temps عندك الكارتة نتاع الشيخاوي، تلقاها plus frais، نجم يعمل لك 45 minutes ولا 35 minutes ولا 30 minutes كامله، ووقتها نجم يعمل différence. راهو نحن on n'a pas su gérer le match كما قال شكري. راهو الماتش يتجارى، كيفاش عندي كيف التكتيك نلعب به l'entame de match، كيفاش نلعب mi-temps الاول، وبعد عندي كارتات كيفاش نلعبهم deuxième mi-temps. معناها 90 دقيقة لازمك تعرف كي تجاريها. مانيش ما نلعبش من ندخل من الاول حال اللعب وباش نحط كورة في وسط ال terrain قدام كاميرون 50,000 متفرج وباش نحط كورة باش نربحهم. بال attaque. الملاعبيه نتاعنا مو جاهزين.